السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخواتنا وحبايبنا طلاب تانية ثانوي، طلاب الأزهر عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالى يا باشا نصلي على النبي كده وناخد نص منهج الإسلامك في المحاضرة بتاعة النهاردة. بأمر الله تعالى البي دي إف ده هيبقى موجود عندي في الديسكربشن في اليوتيوب، فيبقى معاك افتح البي دي إف واشتغل منه زي ما أنا هاشتغل. تعالى كده عشان ما نضيعش وقت نقول الدعاء. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني توكلت عليك يا فاطر السماوات والأرض. اللهم إني أعوذ بك من أن أضل أو أضل أو أذل أو أذل أو أجهل أو يجهل علي أو أظلم أو أظلم. بسم الله توكلت على الله. طيب، اللي هاتكلم عنه دلوقتي يا جماعة درس جميل أوي اسمه الإسلاميك فاليوز، القيم الإسلامية. أول عنوان عندي الspirit of tolerance in Islam، روح التسامح في الإسلام. كلمة tolerance معناها تسامح ولسه هتاخدها دلوقتي. الكلمات مهمة جدًا، جدًا إن حضرتك تحفظها، هتفيدك في الترجمة، هتفيد ترجمة السؤال اللي عندك الترجمة، هتفيدك في حل الاختيارات، هتفيدك في حاجات كتير أوي. طيب، كلمة mercy معناها رحمة، kindness معناها عطف، kind بس معناها عطوف، tolerate معناها يتحمل، tolerance معناها تسامح، ease كلمة ease معناها طمأنينة، mechanism معناها حيلة أو طريقة، uphold معناها يوافق على أو يؤيد، basic معناها أساسي، principle معناها مبدأ، moral duty واجب أخلاقي، concept تصور أو مفهوم أو مبدأ برضو عادي، acceptance القبول، appreciation التقدير، diversity التنوع، forbearance الرفق، إن أنت تبقى رحيم مثلا، pardon أو اللي هي forgiveness العفو والصفح، overlook يتغافل، fault خطأ، willingness اللي هي الاستعداد أو الرغبة أو الإرادة، existence الوجود جاي من كلمة exist يوجد، consistency توافق وانسجام، practice تطبيق أو تنفيذ أو ممارسة، toleration التحمل أو التغاضي إن أنت تعمل نفسك كده متجاهل للحاجة يعني، social injustice ظلم اجتماعي لأن كلمة justice معناها العدل، injustice معناها الظلم، abandoned تخلي عن، convictions قناعات، adhere to يلتزم بيه أو يلزم بيه، diverse متنوع، imposed محتوم أو مفروض، convey يبلغ، correction أو هنا correction correction ده اللي هو الإكراه الإجبار، take revenge يأخذ بالصقر، recognition الإقرار، dignity الكرامة، equality المساواة، وكلمة quality لوحدها معناها جودة. يبقى أنت عندك equality مساواة، equality مساواة اللي هي equal، وعندك quality بس معناها جودة. fundamental معناها أساسي، وفي كلمة تانية بمعنى essential برضو أساسي. freedom معناها حرية. bestow يمنح، هي give يعني. confer يمنح برضو. indifference عدم الاهتمام أو اللامبالاة. طيب تعالى نقرا كده يا باشا. طيب أولك السطر ده بيقول لك إيه بقى؟ Islam is the religion of mercy. الإسلام ده دين الرحمة والكايندنس والعطف والتوليرنس والتسامح and ease والطمأنينة. tolerance التسامح ده is the mechanism that upholds human rights. هي الحيلة اللي بتعمل حاجة اللي هي uphold الهيومن رايتس حقوق الإنسان and the rule of law والقوانين أو القانون وتطبيقها يعني. طيب يبقى لما أجي أقول لك what، سؤال بسيط قوي كده، ثانية واحدة أكتبه لك بالقلم التاني. what is أو what does، اكتب لي كده what does tolerance mean. ماشي تحت اهو يا عم عشان what does tolerance mean. كلمة tolerance معناها إيه يا ريس؟ بقول لك إن tolerance is the mechanism اللي هي uphold the human rights and the rule of law. It's a basic principle، ده مبدأ أساسي of Islam للإسلام and a religious moral، وكمان a religious moral duty، ده واجب أخلاقي ديني. Tolerance is a concept means respect، حتة التسامح بتعني الاحترام. Acceptance والقبول and appreciation والتقدير of the diversity of the world's cultures. حضرتك السطر ده كله إجابة السؤال اللي أنا كاتبه فوق. هو إيه التوليرنس؟ فبقول لك إن هي بتعني، هي كونسبت كمبدأ كمفهوم بيعني الاحترام، مش الاحترام بس والتقدير، مش التقدير بس والقبول للتنوع أو لتنوع كافة المخلوقات اللي هي اللي موجودة في العالم، والفورمز والأشكال of expressions of التعبيرات and beliefs والمعتقدات. ماشي. There are other words that give similar meanings. كمان في معاني تانية بتدي نفس المعنى أو كلمات. زي الحلم، الحلم دي اللي هي إن أنت تبقى حليم، تبقى رحيم. compassionate يعني. اللي هي خدتها فوق في parents.
ماشي، او forgiveness التسامح، او اللي هو الصفح. بص عندك كلمة صفح هنا مكتوبة زي كأنها فرانكو كده. ماشي. overlooking others faults ان انت تتغاضى عن او تتغافل يعني عن الاخطاء بتاعت الاخرين، ده التسامح يعني. طيب the prophet محمد صلى الله عليه وسلم النبي the best of faith افضل حاجة في الايمان consists in patience. الصبر بتتأسس في حتة الصبر والتولرنس والتسامح. يبقى حتة الايمان مهم قوي عندي الحاجتين على قول النبي، حتة ان انت تبقى صبور تبقى patient وتبقى tolerant تبقى متسامح. literally حرفيا according to Oxford Dictionary وفقا للقاموس بتاع اوكسفورد ده tolerance means التسامح معناه the ability or willingness to tolerate the existence of opinions or behavior that one dislike or disagree with. السؤال اللي هنا ممكن يجي يقول لك ايه؟ ايه هو تعريف التسامح وفقا لقاموس اوكسفورد؟ فحضرتك الجملة دي كلها كده تحطها له. حلو قوي. with the UNESCO principles on tolerance state the following. وكمان تعريف اليونسكو، مؤسسة اليونسكو أو منظمة اليونسكو، مبدأها إيه في حتة التسامح يا عم؟ تقول لك consistency with respect for human rights. The practice of tolerance إن أنت تمارس التسامح doesn't mean toleration of social injustice. إن أنت ما تستهينش بحتة الظلم الاجتماعي. or the abandoned التجاهل of weakening of one's convictions او قناع ان انت تتجاهل او تغضو او تتغافل عن حته قناعات الاخرين. It means معناها that one is free to other to one's own convictions and accept the other others to theirs. لان انا بقول لك ان انت تقبل اراء واقتناعات الاخرين وكمان تسامحهم لو في حاجه مش متوافقه مع اراء. It means accepting the fact ان انت تتقبل حقيقه that human beings ان المخلوقات البشريه who are naturally diverse ان هي بالطبيعه اصلا متنوعه have the right to live in peace لديها الحق ان هي تعيش في سلام and to be as they are وان هي لديها انها تكون نفس الهويه بتاعتها. It also means معناها كمان that one's view وجهة نظر الشخص are not to be imposed on others كمان مش لازم يتم افصاحها للاخرين. Tolerance التسامح means that we convey the message of Islam to others and wish for them to be أو to become Muslims without any kind of correction. باشا حتة التسامح دي بيقول لك إن هي إن أنا أوصل رسالتي أو رسالة الإسلام للناس أو للآخرين بالأخص، وأتمنى إن هم يخشوا الإسلام بس يخشوه من غير without any kind of correction من غير أي نوع من أنواع الإكراه أو الإجبار، لأن إحنا ديننا دين تسامح الحمد لله رب العالمين، وإحنا بنحاول ننشر الرسالة بس بننشرها بطريقة إن أنا أقنعك مش إن أنا أجبرك. It's that إن معناها إن المسلمز should forgive when they are able to take revenge. المسلمين لازم ان هم يسامحوا يصفحوا عن الاخرين لما يكون كمان ان هم هياخدوا بالانتقام او هينتقموا يعني. لازم يكونوا tolerant يكونوا متسامحين when people makes a mistake او people make mistakes ان هم لما يعملوا اخطاء. لما تعمل خطأ المفروض اسامحك. Tolerance comes from our recognition of dignity. التسامح بيجي من تعريفنا لحتة الكرامة equality المساواة and fundamental freedom والحرية الأساسية of their thoughts لأفكارهم لأن thoughts معناها أفكار and beliefs معتقداتهم لأن beliefs معناها معتقدات and rights of the human beings and الحقوق بتاعة الhuman beings بتاعة البشر المتعلقة بالبشر. هنا طبعا الآيات بتاعت حضرتك لا فضل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم غير الآية اللي فوق لا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين صدق الله العظيم وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم. طب تعالى كده نجاوب على الأسئلة. ده lesson 1 tolerance is a religious moral duty. ده واجب أخلاقي ديني that is not based مش قائم على نقط towards religious and beliefs. مش قائم على حاجة اسمها الظلم الاجتماعي. حضرتك أنا ما عنديش حاجة اسمها ظلم اجتماعي يا باشا في الإسلام. أنا عندي كل واحد ليه معتقداته الخاصة أتقبلها وأحاول أنشر رسالتي. أنشر رسالتي يا عم بالإيه؟ بالتسامح. أنشر رسالتي ما أنشرهاش بالظلم، لا ده أنا بنشرها بالتسامح مش بنشرها بالإكراه أو بالإجبار. عشان كده اخترت نمبر بي اللي هي indifferences. tolerance التسامح must be نقط among Muslims. انا عايز اقول ان هو لازم يبد تاكيده، فكلمه اسمها emphasized معناها يؤكد. هنا لابد من تاكيدها. tolerance means نقط the diversity ان انت تحترم
التنوع. diversity معناها التنوع أو الاختلاف وخدناها فوق، فهتبقى respecting. Everyone is free to adhere to one's own convictions. كل واحد لديه الحق إن هو يبقى لديه قناعاته الخاصة اللي هي number 8. We should not the message of Islam to others to call them to become Muslims. احنا المفروض نقنع ولا نجبر ولا نخليها بالاكراه، لا احنا عايزين نقنع الشخص، نقنع اللي قدامنا ان انت تعالى يا عم، ده ديننا دين تسامح، ده ديننا في 1 2 3 ونعرفه الدين بتاعنا بالحسن. علشان كده احنا لازم نكونفي ذا مسج، نوصلها بطريقه فيها حسن. One should not the existence of opinions. انا عايز اقول كلمه tolerant. Practicing رقم 7 of tolerance doesn't mean toleration of social injustice. كلمة injustice معناها الظلم، وهنا معناها الظلم الاجتماعي. كان في كلمة فوق معناها indifference معناها اللامبالاة، عشان احنا ترجمناها الظلم الاجتماعي، لا معناها اللامبالاة. خلاص، كلمة social injustice هي اللي معناها الظلم الاجتماعي. Practicing of tolerance الممارسة التسامح doesn't mean the abandon ان انت تتجاهل قناعات الآخرين، عشان كده اخترت convictions. رقم 9 human beings are naturally diverse. متنوع جاية من كلمة diversity التنوع. Tolerance comes from our recognition of the freedom of thoughts. جاية من كلمة تعريفنا، تعريف recognition لحتة الحرية بتاعة الأفكار. هنا الأسئلة المقالي الحمد لله رب العالمين كتبناها فوق، وكمان في إجابتها عليها هنا تحتها. عندك الترجمة، جماعة الترجمة 100 و5000 مرة حضرتك تحفظ الكلمات علشان تعرف تجاوب على الترجمة. طيب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. تعالى كده نخش على الدرس الثاني ألا وهو مستويات التسامح. طيب تعالى نصلي على النبي كده وناخد lesson 2. عندي levels of tolerance، مستويات التسامح. هو التسامح ليه مستويات؟ ده اللي هنعرفه دلوقتي. عندي أول كلمة اسمها device معناها أداة أو وسيلة. dealings معناها تعاملات. pluralism معناها تعددية. ماشي. level معناها مستوى. operation معناها اضطهاد. violation معناها انتهاك. family members معناها أفراد الأسرة. sibling شقيق، غير كلمة brother بقى. siblings اللي هم الأشقاء، اللي هو أخواتك يعني. خلاص. community مجتمع. enter فتح دارج حوار الأديان. virtue فضيلة. foster يرعى. deliberate متعمد. promote يشجع. unity أو unity الوحدة. harmonious معناها متناغم أو منسجم. inclusive معناها شامل. exposure معناها تعرض. stereotype صورة نمطية. races أجناس، يعني كلمة race جنس أو عرق. intercultural متعدد الثقافات. marriage الجواز. strengthen يقوي. bond ارتباط أو صلة. ethnic group مجموعات عرقية. understanding تفاهم. acceptance قبول. integral متكامل. traits سمات. mere مجرد. fairy tale دي اللي هي خرافة. argue يحث أو يشجع. indicate يوضح. features مظاهر. manifest يوضح أو يبين. coexistence تعايش. district معناها مقاطعة أو منطقة. stem for أو from ينشأ من. prescribe يفرض. lip service تملق أو كلام لا يتبعه فعل، كلام من غير أفعال يعني lip service. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. دي الكلمات بتاعه الدرس الثاني. تعال نشوف كده الدرس الثاني بيتكلم في ايه. اولا بيقول لي tolerance is a device، التسامح ده اداه that uphold human rights، بترعى حقوق البشر. and dealings including cultural pluralism. البلوراليزم ده اللي هو التعدديه. خلاص. تعدديه الثقافات يعني، فهي بترعى حته التعامل مع تعدديه الثقافات. Islam teaches tolerance. الإسلام بيعلم التسامح on all levels في كل المستويات. The individual اللي هي فردية. The group الجماعية and the state. But it teaches no tolerance towards injustice. لكنها لا تعلم، الإسلام لا يعلمنا التسامح اتجاه حاجة اسمها مثلا الظلم، الانتهاك بتاعة الحقوق الآخرين. طبعا هي كده كده دي تضاد كلمة التسامح اللي أنا علمت عليها. حتة الانجستس وحتة التوليريشن أو الفايوليشن العنف أو حتة الإجبار، دي كلها مش حاجات من مظاهر التسامح. طيب there are many levels of tolerance. ده في مستويات كتيرة قوي للتوليرنس للتسامح. طب بص بقى، أول مستوى ده التسامح among family members، ما بين أفراد العائلة.
الhusband الزوج and wife الزوجة parents الوالدين children الأطفال حتى الsiblings الإخوة أو الأشقاء. طب النوع التاني الtolerance التسامح among members of all the community ما بين أفراد المجتمع in views and opinions في وجهات النظر والopinions والآراء. خلاص النوع الثالث between Muslims and non-Muslims ما بين المسلمين وغير المسلمين اللي هو بيبقى عبارة عن بقى الرسالة اللي احنا كنا قلنا عليها في الدرس الأولاني إن أنا بحاول أقنعهم أبعت لهم رسالة بإقناع مش بإن أنا بجبرهم أو إن أنا بعنفهم لا بإقناع علشان يتقبلوا الموضوع. طيب تعالى بقى من أول القطعة الباسج الكبيرة دي آخر حاجة معايا في lesson 2 أصلا. The virtue of tolerance فريضة التسامح must be emphasized among Muslims لابد تأكيدها ما بين المسلمين. As tolerance لأن التسامح ده is greatly needed in our communities حاجة محتاجينها جدا جدا في مجتمعاتنا. We must foster tolerance through deliberate policies and efforts. احنا لازم نعرض التسامح من خلال سياسات متبعة سياسات متجهة وحاجة اسمها efforts وجهود يعني المفروض تعمل سياسات فعلا لموضوع التسامح وجهود. طيب by promoting unity and diversity ان احنا نعزز نروج نشجع الوحدة الوحده اللي هي ان احنا نبقى قوه واحده مش الوحده اللي هي اللونلينس لا الوحده ان احنا قوه واحده والتنوع to our children لاطفالنا we can create a more harmonious احنا ممكن نخلق حاجه متناغمه inclusive and شامل حاجه society ان ممكن نخلق مجتمع متناغم من خلال ايه يا عم من خلال التوليرنس التسامح. حلو قوي. تعال ناخد القلم التاني عشان القلم ده بيتمسح عشان نعرف بس واقفين فين. through education خلال التعليم and exposure to different cultures وإن إحنا نتعرض لمختلف الثقافات. Our children can learn to appreciate and respect the differences that make each of us unique. أطفالنا ممكن يتعلموا إن هم يقدروا appreciate and respect يحترموا the differences الاختلافات اللي بتجعل كل واحد منا كلمة اسمها unique يعني فريد من نوعه أو متميز. طيب we should avoid احنا لازم نتجنب الستيريوتايب الحياة النمطية towards other culture or races. احنا لازم نتجنب النظرة النمطية لا ثانية واحدة towards other culture and races اتجاه الثقافات والأجناس المختلفة. آه عندي كلمة اسمها encouraging اللي هي intercultural ان انت تشجع تعدد الثقافات زي المارriages amongst Muslim can help to strengthen bond between different ethnic groups ان نجوز المسلمين طبعا ما بينهم وما بين بعض او حتى الاديان التانية ده بيخلي فيه رابط اقوى نقوي العظمة اللي ما بين الرابط اللي ما بين الاتنين وكمان ده بيخلق more understanding تفاهم اكتر and acceptance القبول within our community من خلال المجتمع بتاعنا. We should have dialogue احنا المفروض يبقى عندنا محادثة and good relations with non-Muslims احنا لازم يبقى عندنا تعامل جيد مع الناس اللي هي الغير مسلمين without accepting things من غير ما نتقبل يعني من غير ما نتأثر ببعض. خلاص كده احنا ممكن نؤثر على بعض بالحسنى بالطريقة كويسة بالتسامح غير كده لا. They should know المفروض يعرفوا what is acceptable to us المفروض يعرفوا ايه اللي مقبول بالنسبة لنا in order to develop respect and cooperation. ثانية without accepting things that are contrary to اللي هي متناقض to our religion من غير ما نقبل الحاجات المتناقضة مع ديننا زي ما قلنا. They should know المفروض يعرفوا what is acceptable to us ايه المقبول بالنسبة لنا in order to develop respect ما بيننا ان احنا وفقا ان احنا كمان نخلي في احترام ما بيننا هم يحترمونا من وجهات نظرنا واحنا نحترم وجهات نظرهم من حتة الدين بتاعهم عشان يبقى في تعاون cooperation معناها تعاون. Patience الصبر and tolerance التسامح are integral part of a Muslim's belief ده جزء لا يتجزأ من حياة أو من معتقدات المسلم الشخص المسلم should be among the traits of every Muslim لازم يبقى في كل تعاملات أي مسلم الموضوع بتاع التسامح والصبر. آخر باسج كده بيقول لي إيه tolerance in Islam التسامح في الإسلام is not a mere fairy tale phrase هي مش عبارة خيالية. Actually Muslims live in reality as Islam urges us to be tolerant and forgive others. المسلمين فعلا عايشين زي ما الإسلام أمرنا إحنا كمسلمين عايشين زي ما الإسلام أمرنا إن إحنا نكون متسامحين ونكون نصفح أو نعفو عن الآخرين. حلو قوي. This is indicate
both in the Quran. ده تم الإشارة ليه في القرآن and السنة وفي السنة. Indeed some of the features of Islam are mercy. أكيد واحدة من الصفات الأساسية والمهمة جدا في حتة الإسلام هي الميرسي، الرحمة، أنت تكون رحيم، والريسبكت، الاحترام، and tolerance والتسامح towards different beliefs اتجاه مختلف المعتقدات أو مختلف الأفكار which are manifested by the coexistence of mosques, churches and side by side in other district of Muslims country. بقول لك ده بقى بخلاف وجود الجوامع، ما طبعا زي ما في جوامع لينا في تشيرش اللي هو كنائس لاخواتنا المسيحيين، في برضه حاجات كده للباقي، فكل واحد ليه معتقداته، ليه الاماكن اللي بيعمل فيها العبادات. فالاسلام امرنا ان احنا خلاص نحترم ده يا عم. ممكن نقنع الناس دي، ده مش حرام ان احنا نقنعهم، نحاول نبعت لهم المسج بتاعتنا، الرساله بتاعت الاسلام. اقتنعوا تمام، ما اقتنعوش مش هينفع نعمل اكتر من كده. Tolerance stems يؤكد from the essence of Islam and the teachings تعاليم the Prophet محمد صلى الله عليه وسلم has prescribed او prescribed اللي هو التعليمات اللي وصفها لنا من قبل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طيب عندك طبعا الاختيارات. tolerance التسامح is a device، هو عبارة عن أداة. Islam teaches tolerance on all levels، بيعلمنا، هو أصلا اسم الدرس tolerance levels، مستويات التسامح، فبيعلمنا التسامح في كافة أو مختلف المستويات. احنا لازم نتجنب الستيريوتايب اتجاه الثقافات، النظرة النمطية. آم، tolerance is an integral part of a Muslim's life، جزء لا يتجزأ من حياة أو معتقدات المسلم. Islam نقط us، عايز اقول urges us، وصانا، قال لنا ان احنا نبقى متسامحين، نبقى نعرف نصفح ونسمح، نسامح يعني الناس اللي قدامنا. Tolerance uphold the human rights and dealings include cultural pluralism، تعددية الثقافات. There must be some kind of tolerance، لازم يبقى يكون في مختلف انواع التوليرنس، التسامح. Islam teaches opposes نقط and violation of the right of others. operation بيخالف تعليمات الآخرين إن إحنا كمان ما ينفعش ننتهك حقوقهم. طيب ثانية بس نشوف السطر اللي تحت عشان ممسوح من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي. by promoting diversity to our children، لما نشجع التنوع عند أطفالنا we can create a more harmonious society، مجتمع متناغم أكتر. صلينا على النبي. جملة رقم 10 both the Quran and the Sunnah encourage tolerance and طبعا forgiveness، بيشجع التوليرنس، التسامح، والforgiveness برضه الصفح او التسامح تجاه الاخرين او تجاه كل الناس. طبعا الاسئله دي يا جماعه احنا جاوبناها الحمد لله رب العالمين واحنا بنقرا فوق، وهتلاقي مجاوبه عندك هي والترجمه. ده الدرس الثاني. تعالى يا باشا كده ناخد لنا بقى قهوه حلو ونخش في الدرس الثالث بامر الله تعالى. الدرس الثالث بيتكلم عن حاجه اسمها الجاستس، الا وهي العدل. الجاستس معناها العدل. اول كلمه جاستس عدل. astonish صامد او متين. witness شاهد. exalted عظيم او جليل، جاي من كلمه great. ماشي. principle مبدأ. ingrained او ingrained ثابت او راسخ او متأصل. demonstrate يوضح، كلمه مهمه قوي وحلوه قوي بتتكرر كتير قوي في ثالث ثانوي. demonstrate. rulings احكام. fickle متغير ومتقلب fickle. desires رغبات. subjected to خاضع ليه. elevated راقي. apparent واضح. good treatment المعاملة الحسنة. distort يلوي أو يحرف. testify يشهد. testimony أو testimony شهادة. Jew شخص يهودي. Jewish يهودي. court محكمة. armor درع. judge قاضي. judgment حكم أو قضاء. proof معناها دليل، وفي evidence برضو بمعنى دليل. rule بمعنى يحكم. in favor of لصالح. astonished مندهش زي amazed كده، برضو اكتب amazed عشان لو عايز تكتبها معاك. amazed معناها مندهش. بسم الله الرحمن الرحيم. خير ان شاء الله، خير ايوه يلا. reflect on يتأمل. battle معركة. differentiate يفرق. dignity كرامة. adopt بالاو معناها يتبنى، وفي كلمة اسمها adapt بالايه بقى. adapt بالايه معناها يتأقلم او يتكيف، انما adopt بالاو يتبنى.
complaint الشاكي بيعمل ايه؟ بيعمل complain، شكوى. day of judgment يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالى يا باشا ناخد درس العدل، الجاستس. بيقول لك ايه؟ this exalted principle اللي هو المبدأ العظيم ده of justice اللي هو بتاع العدل is ingrained مترسخ within the Islamic political system، ده مترسخ مع العقيدة الإسلامية. and practically عمليا demonstrated تم توضيحه طبعا by the Prophet محمد صلى الله عليه وسلم. عشان تبقى بس متفقين انا وانت، اي حاجه ليها علاقه بالخير وبالاسلام وبالايمان وبالصدق وبالعدل وبالتسامح، بص ده كله متقال في القرآن ومتقال في السنة مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فأنت بتقتدي بالاتنين دول، حضرتك ده اللي أنت بتتبعه. فأي حاجة هتلاقي يقول لك إن هو تم توضيحها من خلال البروفيت محمد صلى الله عليه وسلم. خد الجملة دي عممها عادي. خلاص. As it achieved يتم تحقيقها through rulings بواسطة أحكام by the law of Allah، بواسطة أحكام أو قوانين من ربنا عز وجل. ماشي. العدل ذا جاست alone اللي هو العادل اللي هو اسم من اسماء الله طبعا، عشان احنا هنا بنتكلم عن الجاستس العدل، فانا بقول لك ان هو العادل. not the fickle desires of human beings، مش رغبات البشر، ده هي ماشيه بقوانين ربنا، بقوانين واحكام الهيه، ملهاش علاقه برغباتنا احنا كبشر. this means ده معناه that the ruler and the ruled, rich and poor, Muslim and non-Muslim, male and female, black and white are all equal. بص كل اللي قبل كلمه are all equal دي هو بيقول لك سواء بقى كان حضرتك مسلم ولا مش مسلم، ابيض ولا اسود، غني ولا فقير، مش عارف ايه ولا إيه. بص انت مهما كنت حضرتك الاحكام دي بتمشي عليك. ماشي. وكلنا متساويين تحت الاسلامك لو، تحت القانون الاسلامي. حلو قوي. and subjected to the same rulers of justice، وكمان بنخضع لحته العدل طبعا، ان احنا بيبقى وفقا لقوانين العدل. This elevated principle of justice in Islam is apparent in the Prophet's words في كلمات النبي صلى الله عليه وسلم and actions، وكمان في أفعاله regarding the protection and good treatment of all people. الكلام بتاع البرنسبل، المبدأ بتاع الجاستس ده سيدنا محمد أكد عليه بالكلام وبالأفعال. طب يا مستر أكد عليه بالكلام عرفناها إن هو وصانا بإن إحنا نتبع العدل، نتبع التسامح، نتبع الكلام ده كله. طب أكد عليه بالأفعال إزاي؟ سيدنا محمد كان بيعامل سواء الشخص اللي أنا لسه قايله لك أبيض أو أسود البشرة، غني أو فقير، مسلم أو حتى مش مسلم من أي ديانة تانية، كان بيعامله بتسامح وبيعامله بنفس المعاملة اللي بيعامل بيها المسلم. طب هو سيدنا محمد مش كان قادر ساعتها مثلا يعمل حاجة عكس كده؟ طبعا كان قادر، بس هو ما اختارش كده. ليه ما اختارش كده؟ علشان لما ربنا وصانا ووصى النبي صلى الله عليه وسلم ان هو يوصي ان الدين بتاعنا دين تسامح، دين عفو، دين عدل، فلازم احنا حضرتك نطبق الكلام ونمشي عليه. ده الافعال بتاعت النبي، ان هو طبعا بخلاف اهل الذمه والحمايه and treatment، ان هو بيعامل الناس كلها معامله واحده ومعامله حسنه. الله Almighty in سورة النساء قال في سورة النساء بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم. يا رب ما كنتش مخطئ في أي حتة في القراية. طيب تعالى نشوف اخر جزء. قال لك ايه؟ قال لك ان هنا طبعا بيشرح لك الايه كلها، فبيقول لك في الاخر كده اسلام doesn't differentiate in dignity. الاسلام ما بيعرفش يميز، مش بيميز ما بين الكرامه and fundamental rights. مش بص ما عندوش تفرقه في حته الكرامه، كرامه للكل، الاحترام للكل، التسامح للكل and fundamental rights والحقوق الأساسية أو الحقوق الحرية، حقوق اللي لها علاقة بالحريات between one person and another. هو مش بيميز ما بين شخص وشخص، هو بيساوي الكل equals يعني متساويين. This is the level of justice، ده مستوى العدالة that Islam adopts. المنطبق أو الأساس، المبدأ بتاع العدالة اللي الإسلام بيطبقه أو الإسلام متبني، لأن adopt معناها تبنى، ان هو ما فيش اي تمييز ما بين عربي ولا اعجمي، ما بين ابيض ولا اسود، ما بين فقير ولا غني، ما فيش اي تمييز ما بين الناس دي يا جماعه. الناس كلها ايكوالز، الناس كلها متساويين، ولا حتى مسلمز وغير مسلمز، نون مسلمز طبعا ما فيش فرق ما بينهم، الكلام ده كله واحد. الحاجه على يا listen to ده: history is a witness، التاريخ هو شاهد علينا.
everyone has a desire for justice. كل واحد عنده رغبة لحتة العدل. minds of young populace can be elevated. طيب citizen mustn't علمني على mustn't عشان ما تتلخبطش. mustn't be oppressed in Islam. Islamic justice astonished. هم منذهلين بالعدالة الإسلامية. Justice can't be achieved. العدل ده مش هيتم تحقيقه if people follow their fickle desires. انت هتلاقي الكلمتين دول مع بعض fickle desires الرغبات بتاعتهم. The judge must ايه must دي؟ ماشي. The judge must stick to نقط to settle disputes. انا عايز اقول كلمة justice. stick to justice ان هو دايما يطبق العدل. Islam doesn't differentiate in fundamental rights between one person and another. هو مش بيميز ما بين شخص وشخص. الاسلام بيساوي الكل. Prophets words كلمات النبي and actions وتعليماته وافعاله regard the good treatment. وهتلاقي الجمله دي عندك بالنص كده لسه قاريينها. هي بتتطلب ان انت حضرتك تعامل الناس باحترام ومعامله كويسه لكل الناس. سؤال رقم 10 the judge ruled in favor of the Jew because خليفه علي didn't have proof. انا بقول لك ان هم دلوقتي كانوا بيحكموا حته اليهود علشان ما كانش عنده اي بروف اي دليل او اي دليل. طبعا الاسئله دي هتلاقيها عند سعادتك فوق، يا ريت حضرتك بعد ما تقرا ترجع تجاوب عليها. جماعه الترجمه مره واثنين وثلاثه، احفظ الكلمات عشان تعرف تحل الترجمه اللي عند حضرتك وتترجم بالمنطق اللي انت عارفه. خلاص كده، ايه العدل جاستس، ايه التسامح فورجيفنس، وتبدا تترجم على هذا الاساس بس بعد ما احفظ الكلمات. طب يا جماعه تاخد لك البريك الجميل كده وتعالى بامر الله تعالى تاخد اخر درس معايا في نص المنهج اللي عندك. هناخد لسن 4 ونختم بيه بامر الله تعالى.